الله. قم الليل إلا قليلا الله. نصفه أو نصفه نصف قليلا ما شاء الله. أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا الله. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. الله الله الله. والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم ما شاء الله. فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل ما شاء الله. الله. وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. نعم. الله الله الله. واستغفروا الله الله. إن الله غفور رحيم. الله.